والله توفات لي الزوجة ديالي والبنية والوليد وبنت واحد الاخ ديالي والوالد في الخطر. وانتم تشوفوا حاله لا يرثى لها. الدوار كامل مهود. البارح بت في البرد المانطا باش هزيت المراة والدراري كيدفناهم في الروضة، هما اللي فرشت انا. هادشي اللي كاين، لكن ما غاديش ناكروا الخير والجميل. كاين ناس حسنوا بينا، ما غاديش ناكروا الجميل ديال الناس. الناس جاو محسنين وحسنوا بينا، الله يجازيهم بخير. اما قضية السكن راه ما عندناش سكن، حنا لاجئين. هذا تشوفوا هادشي اللي بقات ليا من البنية، قلبت عليها لقيتها هي اللي دات ديال الراود. اما الدري تيقرا في الثالث راه توفى، هي اللي بقات ليا درت فيها حاله المدنية ومازال قلبت عليها. هاد الشكيره هاجي هي فاش كانت الورقة ديال الحالة المدنية. ما عندي ما نخبي عليك ولا ما ننافقك ولا نكتب، حنا في وسط الروضة ما غاديش نكذب عليك. هاد الدوار هذا غضب عليه الله ودواور اخرين، والقدر الامر لله هو هادشي. لكن هادشي طال، الناس محسنين ممكن يضربوا معاك يومين 3 ايام سيمانه. حنا راه حنا تشوف يقدر تكون الشتا غدا ودراري صغار بايتين، ها دراري صغار بايتين على ما عندنا سكن ما عندنا والو. انا ما بقى كاع عندي باش نشوف واش هذا قايد ولا هذا رئيس جماعة ولا ما بقيتش نقدر كاع نشوف. هادشي اللي نقدر نقول لك. محسنين الله يجازيهم بخير. اما امور ديال الداخلية والله ما رديت البال اختي، ما نكذبش عليك. message اللي غادي نقول انا لله وانا اليه راجعون. اللي توفى ليه شي واحد يصبر ويحتسب، يصبر ويحتسب، لان هذا قدر. انا توفات لي الزوجة ديالي 13 عام ما عمرني شفت فيها العيب، بنت ورزازات الله يعمرها الدار. توفى لي الدري الكبده ديالي، توفات لي واحد البنية. ما امر صعيب نعاود لك، لكن لله ما عطى ولله ما اخذ. الا بغات توقف الدولة انا دينا السكن فين يسكنوا هاد الناس هادو، لان كاينين دراري صغار ومدرسة هادي والو. انتم تشوفوا تعاونوا الناس ديال الدوار وتعاونات السلطة حتى هي. شفنا الناس ديال القوات المسلحة الملكية جاو، هذه هي الصراحة. لكن الاكتئاب اللي عاشوا الناس بالضبط هو النهار فاش وقع المشكل. نهار فاش وقع المشكل عشنا حنا هذاك ما شفنا حد. هذيك الليلة فاش وقع هذاك المشكل ما شفنا حتى واحد حتى الصباح.